هذا اليوم بالمناسبة ديال تأسيس المديرية والذكرى تأسيس المديرية العامة للأمن الوطني، تشرفنا بالقدوم أو تدشين ديال هذا المختبر من قبل السيد المدير العام، وكان هذه مفخرة لنا بحكم هذا المقر الجديد هو مقر كيواكب وكيتوافق مع المعايير الدولية اللي خصنا نعرفوا. هذا المختبر راح تبنى على واحد لا سوبرفيسي ديال 8600 متر كاري في 5 ديال لي بلاطو تكنيك. تم خلق بعض الأقسام الجديدة وذلك اللي باش يمكن لنا نحاربوا الجريمة في كاع الأنواع ديالها، في شتى الأنواع ديالها. هذا المختبر كما قلت تبنى بهذه المواصفات افيك مثلا سي اون بو بارلي دو 2 سال بلونش، يعني تبناو بمراعاة ديال المعايير ديالهم على حقهم وطريقهم، avec les flux de l'air qui doit être maîtrisé, la pression qui doit être maîtrisée, l'humidité, la température, les filtres de traitement de l'air. Ce qu'il faut savoir, on a à peu près 13 chambres froides. On a des chambres froides positives, des chambres froides négatives, c'est très important. علاش لي نوتي تم الحفظ ديال ديك العينه اللي كتجينا باش نديروا لها الخبره عليها، خصها تكون تبقى في l'environnement ديالها وتبقى في الكونديسيونمون ديالها اللي مطلوبه. تم المراعاه ديال واحد لي كونديسيون اللي هما دوليين، لانه دون لو كادر ديال المكتسب ديالنا اللي هو لو لابيل ايزو 17025 لا نورم كتقول لك انك خصك تفرق ما بين المسار ديال العينه ولا لا بيس كونفيكسيون مع المسار ديال داك الموظف، يعني لي دو شومان اي دوف تيتر سيباري. بهاد المعايير اللي تم البناء ديالها المختبر تم المواكبه ديالها باقتناء مجموعه ديال الاليات، وهذه الاليات هي جد متطوره حديثه. منها ما يعتبر اون فادير لو ديرنيي كري دو لا تكنولوجي، منها ما تم استحداثه لان كانوا دي زيكيبمون، ولكن التطور العلمي والتقني يحتم عليك انك تواكب داك التطور. يعني خصك تشري لي ديرنيير جينيراسيون، خصك تشري لي باز دو دوني، وما تم اقتناؤه لاول مره. ومثلا هضرت لكم على واحد النظام اوتوماتيكي آلي يتم استخراج منه الاستخراج او لا استعماله في استخراج الحمض النووي بواحد الطريقه اوتوماتيكيه افيك لو او دي بي، يعني يمكننا نضاعفوا او نمولتيبليو باغ 3 نوتر روندمون. يعني كيتم المراعاه فيه مع ديال معايير الجوده بحكم انه ما كيكونش تدخل ديال داك التقني اللي خدام، يعني سي اون انسانت كي فيرمي. هذا كله غادي يساعدنا في تثمين داك المكتسب اللي هو ايزو 17025. عندنا واحد الاليه، هذيك الاليه اللي هضرت لكم عليها، رحنا اول بلد في افريقيا اللي عنده داك لوتومات ديكستراكسيون سور لي تراس اي اون ا دو، يعني الاداره شرات لنا جوج. هذا باش نرفعوا من المردوديه ديالنا ونتمنوا المكتسب اللي قلت لك هو لا كاليتي ايزو 17025. الاليه الثانيه او الثالثه اللي تم اقتناءها هي لو ديرنيي كري دو لا تكنولوجي، سي لو ايون تورنت اين شاف. هذه الاليه هذه جديده كتجاوب او كتعطي بواحد الاجوبه اللي ما كانش لي زيكيبمون القدام كيتم يجاوب عليها. جو دون ان اكزامبل، باغ اكزامبل كيعطيك واحد لو كريم او واحد الجريمه مستعصيه ما عندكش لي زيليمون دو ريبونس ديالها دون لو كادر مثلا دون ايدونتيفيكاسيون دو كادافر. هذه الاليه يمكن لها اناليزي لو جينوم كله في واحد لابوس، يعني واحد الشريحه، وكيمن لها تعطيك دي ريبونس ولا دي زيليمون دو ريبونس على الملامح، بعض الملامح ديال الشخص، تعطيك لي زيليمون دو ريبونس دو لوريجين اثنوجيوغرافيك، دو لا ديسوندونس ديال الانسان، دو لوريجين ديالو، دو ليدونتيفيكاسيون. يعني هاد الاليات جد متطوره كما قلت، والحمد لله هذه مفخره للمغرب بحكم انه هذا المختبر دابا تم البنايه ديالو موافقه للمعايير الدوليه، تم اقتناء الاليات موافقه للمعايير الدوليه، والحمد لله لي ريسورس هيومين هما غادي يجيو لانه غادي يتمنوا داك المكتسب اللي هو لي بروفيل اللي عندنا ديجا اون دكتور اون ماستريان. اون فا ريكروتي دي دكتور اي دي انجينيور باش كما قلنا نبقاو في هذا الاتجاه ديال اون اميليوراسيون، في هذا الاتجاه ديال التطور، وهذه كما قلت او ديبار مفخره للمغرب.